ينعاد عليكم، ينعاد على الشعب السوري، إن شاء الله السنين اللي جاية والعيد اللي جاي يكون أحلى ويجيب الخير. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، وبلدنا ورئيسنا بألف خير إن شاء الله، وينعاد على الجميع بصحة وسلامة. إن شاء الله ينعاد عليكم وعلى سوريا الحبيبة بألف خير، كل عام وأنتم بخير. نتمنى فصح مجيد وينعاد على سوريا وكل أهالي سوريا يا رب بهذا الشهر، وإن شاء الله الكل بيكون بخير ويكون الجاي على بلدنا أحسن يا رب. كل عام وأنتم بخير، فصح مجيد ينعاد عليكم وعلى بلدنا بألف خير، وإن شاء الله السنة الجاية بتكون أفضل على الجميع بإذن الله. فصح مجيد ينعاد عليكم وأنتم بألف خير.